الدكتور علاء وجيتس. نحن مضبوط كان عندنا تجربه كثير مهمة مع جيتس اللي برهنت انها تتعاطى بالموضوع، يعني المواضيع اللي نوكلها لها بشكل كثير علمي وبشكل professional. وهيدا يعني فخر انه يكون عندنا مؤسسات عندها هالمستوى بلبنان. طيب خلينا نبلش لانه